الاهلي خلاص رايح اوروبا زي ما بقول لك كده. ده تصريح نائب رئيس النادي الاهلي ياسين منصور، قال لك النادي الاهلي يستحق اللي هو يكون متواجد في اوروبا وفي الخليج بشكل اكاديميات او فروع تانية، وكمان بعد كده هيبقى الرعاة كلهم بيدفعوا بالدولار، والراعي الرئيسي هيبقى شركة عالمية زي ريد بول مثلا. حاجة تشرف. ومش بس كده، ده كمان هقول لك مين اللعيبة اللي النادي الاهلي خلاص جدد معاها، ومين الثلاث لعيبة اللي رفضوا يجددوا للاهلي، وهقول لك ايجابيات المدرب الجديد، وكمان الضرب اللي بين بيراميدز والاهلي. وخلاص بنسبه 90% نادي بيراميدز هيخطف نجم الاهلي الموسم اللي جاي. قبل ما اقول لك على كل دوت، عايزك تصلي على النبي وتدعي لاخواتنا في غزه، واعمل لايك وسبسكرايب وفعل زر الاشعارات. يا جماعه الناس كلها بتتفرج على الحلقه من غير ما تعمل سبسكرايب، وانا لسه ببدا ومحتاج الدعم، ويلا بينا نبدا. اول حاجه هقول لك عليها ان النادي الاهلي خلاص كابتن ياسين منصور، خلاص هنقول له كابتن بما انه هيبقى مع النادي الاهلي وفي اداره النادي الاهلي. بدا يعمل شغل من نار، شغل عالمي. بدا يفكر فكر استثماري يطور من النادي، عايز يفتح فروع للنادي الاهلي في الخليج وفي اوروبا واكاديميات. كل دوت هيدخل عائد قوي جدا في خزينه النادي الاهلي، وكمان هيبقى كل الرعاه بالدولار يا حبيبي، بالدولار، عشان بعد كده محدش يجي يسالنا انت بتجيب الدولارات دي منين. وكمان الراعي الرئيسي هيبقى شركات عالميه، يعني الاساسي هيبقى شركه عالميه زي مثلا ريد بول بنسبه 90%. دوت يخلينا نخش للنقطه اللي بعد كده. مين الصفقات اللي النادي الاهلي خلصها وقفلها وموقع معاهم او جدد لهم؟ هقول لك اللعيبه اللي النادي الاهلي جدد لها: حسين الشحات. حسين الشحات بعد ما كان ماشي حصلت المعجزه في ماتش الزمالك وعمل قلبان لدرجه ان اداره النادي الاهلي قالت له احنا عايزينك. والراجل الاصيل المضحي، الراجل الاصيل المضحي كان جاي له عرض من ليبيا وعرض من الخليج، وساب كل دوت وقال لك خلاص لعيون النادي الاهلي هوقع. وقع وجدد سنتين. السنتين هيبقى كل سنه 20 مليون جنيه. يعني هو انا عارف اللي هو مبلغ بالنسبه للي بيتفرج، بس هو بالنسبه للي كان معروض له اقل بكتير. فحسين الشحات ان شاء الله معانا ويرجع من الاصابه وينور النادي الاهلي من جديد، ويا رب يكون مركز ويبقى كل ماتشاته نفس المستوى اللي قدمه في ماتش الاهلي والزمالك، وينسينا اللي عمله في كاس العالم للانديه. ندخل على الخبر اللي بعد كده. في بقى 3 لعيبه مش عايزين يجددوا للنادي الاهلي، هم موجودين في النادي الاهلي اوريدي بس مش عايزين يجددوا. هقول لك اللعيبه دي بالترتيب، او اللاعب الاخير ده هتكلم عنه بالتفصيل في الاخر، بس خلينا في اول اتنين. اول واحد احمد عبد القادر. احمد عبد القادر بعد ان هو بدا يشارك رغم دوت مش عايز يجدد. ليه مش عايز يجدد؟ مش عارفين، مع انه رحب اللي هو يكمل في النادي الاهلي، بس برضه ما تعرفش في نيته ايه. يمكن حاسس اللي هو مش هياخد فرصته بشكل كامل مع النادي الاهلي وحابب يروح الزمالك. كل ده هيبان لو ما جددش لغايه شهر 1 اللي جاي، علشان بنسبه 90% كده هو مش هيكمل في النادي الاهلي. اللي بعد كده كوكا رغم اللي هو قدم اداء كويس في الفتره الاخيره، بس برضه مش مركزه، مش اساسي، بيلعب ماتش وماتش لا، بس مش عايز يجدد. ليه مش عايز تجدد؟ مستني يجيله عرض زي ما كان جايله عرض احتراف لتركيا، فيمكن مستني عرض تاني، بس هو بعد العرض التركي اللي جاله وما كملش لغايه دلوقتي، ما جالوش ولا عرض، فهو مكمل في النادي الاهلي بشرط اللي هو يجدد. لغايه دلوقتي برضه رافض التجديد. اللاعب اللي بعد كده هكلمك عليه باستفاضه في النقطه بتاعت اللي هتكلم فيها الحرب ما بين بيراميدز والنادي الاهلي، بس عايز اتكلم بسرعه على ايجابيات المدرب الجديد يستروب في اول ماتش ليه. الايجابيات، هتقول لي ايجابيات احنا كسبنا 1-0 بالعافيه. اول ماتش مش في ارضك، مش اجواءك. اول ماتش للمدرب، حتى هو كمل على التشكيله القديمه، ما رضاش يغير، حب يشوف التشكيله القديمه وبعد كده يتكلم فيها. بس هو شخصيته بانت في ايه؟ لو اخدت بالك اللي احنا بنلعب كره هجوميه مباشره فيها سيطره وفيها لعب مباشر، شغل بقى اللي ايه، الحنكشه والف وبازي وارجع والم 2 و3 وتقطع مني وافضل ماشي بالكوره. لا، مفيش الكلام ده. قدر يقول للعيبه مفيش انانيه، خلاص شغل الانانيه ده انتهى، هنلعب لعب جماعي، هدفنا ان احنا نوصل للجول، وان شاء الله في الماتش اللي بعد كده. بص المدرب ده ان شاء الله خدها مني وما ترجعش ورايا، هينجح مع النادي الاهلي. النقطه اللي بعد كده يا معلم، عايزك
تركز معانا علشان الدنيا ولعانه. المدرب مش راضي بشكل تام عن اداء محمد شريف، حتى عن جراديشار، بس جراديشار هيديله فرصه تانية الماتش الجاي، بس محمد شريف مش مقتنع بيه تماما المدرب. زي ما قلت لك قبل كده، لما شاف البيانات قال لك من البيانات ده مش مهاجم، ولما شافه في اول ماتش قال لك لا يصلح لا يصلح، عايز بطولات يبقى محمد شريف لا يصلح. ونفس الكلام على جراديشار، بس جراديشار هيديله فرصه الماتش الجاي. انا بقى اللي عندي استفهام، بن رمضان عمل اداء في كاس العالم غير الاداء اللي بيعمله دلوقتي، وجاب جون واحد ومن ساعتها جاب في بورتو ونام عليه من ساعتها. مالك يا بن رمضان؟ ده انت جوهرة تونس، احنا مستنيين منك الاداء اللي بتعمله مع تونس. يعني انا مستغربه، انت مختفي خالص. يعني اكتبوا لي في الكومنتات، هل ده الاداء اللي انت مستنيه من بن رمضان ولا لا؟ نخش على النقطه اللي بعد كده. محمد هاني من ساعه ما جه زيزو النادي الاهلي هو اتحول لواحد تاني، اتحول لوحش. احسن نسخه من محمد هاني، انا بالنسبه لي محمد هاني احسن لاعب من اول السيزون السنه دي، نسخه رهيبه وكل مدى بيتطور. ومع زيزو عاملين جبهه نار، زيزو طوره جدا، اداله الثقه، اللي هو انا معاك في الهجوم، انا معاك في الدفاع. بقى بيرفع يا جماعه، محمد هاني بقى بيرفع وبيعمل عرضيات نموذجيه. ده شابوه جدا لمحمد هاني. ندخل على النقطه اللي بعد كده، الحرب او الضرب من بيراميدز للنادي الاهلي. بيراميدز عامله هجوم عنيف عن النادي الاهلي لدرجه اللي هي خلاص قربت تاخد منها اللاعب اللي ما رضاش يجدد. مين بقى يا معلم؟ هو اليو ديانج. اليو ديانج لغايه دلوقتي رافض التجديد تماما، رغم ان الاهلي عرض عليه 1.5 مليون في السنه، بس هو قال لهم لا، انا جاي لي 3 مليون في السنه. جاي له بقى من مين؟ جاي له من نادي بيراميدز. نادي بيراميدز مصمم يخطف اليو ديانج بشكل كبير جدا. اليو ديانج قال لك انا مش اساسي معاك بشكل دايم، لما اروح بيراميدز هبقى اساسي معاهم، والناس دي بيلعبوا بكارت الفلوس، والكارت التاني كاس العالم 2029. احنا رايحين كاس العالم 2029، خليك معانا عشان تلعب معانا. وعارف انت الجو ده بيشوقك للخطه الجديده. بيراميدز ما وقفتش عند النقطه ديت، لا، قالت للنادي الاهلي انت عايز تاخد مني مايلي، فانا كمان بدات نفسك وهعلي لك صفقه اسد الحملاوي. دخل يتكلم فيها وعايز ياخدها منك بشكل شرس علشان يامن نفسه في حاله ان انت وصلت لاتفاق مع مايلي. بس المشكله في نقطه مايلي، نقطه مشكله كبيره، هي ان مايلي اصلا نادي بيراميدز بيقول له خد 3 مليون دولار وهو مش موافق. بيقول لهم لا، انا معروض عليا في الخليج 5. النادي الاهلي مش هيدفع ال5، ممكن ما يدفعش ال3 كمان. انا بكلمك بامانه. فهو ما قدموش غير اسد الحملاوي، وانا وجهه نظري عصفور في اليد. انا بالنسبه لي النادي الاهلي زي ما هو بيقول لي ديانج خليك معايا او جدد، لو انت مش هتجدد هبيعك شهر واحد اللي جاي، تمام، عشان نلحق بدل ما يمشي في اخر الموسم ببلاش، تمام. وفي نفس الوقت انا وجهة نظري النادي الاهلي يخلص في شهر واحد اللي جاي مع اسد الحملاوي، هيفي بالغرض بدل ما نستنى مايلي وممكن ما يجيش. ونادي بيراميدز بقى منافس قوي زي ما قلت لك، كل ما بيكلم حد بيكلمهم بيقول لهم الفلوس موجوده وكاس العالم 2029 موجود. اتوقع مين اللي هياخد اسد الحملاوي؟ واكتب لي في الكومنتات انت رايك ايه في الموضوع دوت. وما دام وصلت لهنا يبقى عايزك تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل زر الاشعارات، وتكتب لي لو في مواضيع عايزنا نتكلم فيها الحلقات اللي جايه. وبس كده.